أي طفل عنده كحة ما ياخدش علاج عن بُعد، ما ناخدوش علاج عن بُعد أرجوكم. كحة ناشفة، كحة فيها بلغم، أي طفل عنده كحة ضروري يكشف، خصوصًا لو كحة مأثرة عنه، مأثرة على الشهية بتاعة الطفل، على الرضاعة أو الأكل، ضروري نكشفه. ليش؟ لأن أدوية الكحة مش هيك معزوقات الصيدلية والصيدلي يعطينيكِ وخلاص، لأن الكحة أسبابها واجد، مرات كحة فقط احتقان، مرات لوز، مرات حساسية جيوب أنفية، مرات لحمية وتنزل في إفرازات على الحنجرة تسبب لي كحة، مرات التهاب في القصبة الهوائية، مرات في القصيبات الهوائية، مرات الشعبات الهوائية، مرات في الرئة، مرات الكحة سببها حساسية. فما نعطوش أدوية كحة هيك وخلاص، ما ينعطيهاش هيك وخلاص، لازم الكشف، لازم ضروري الدكتور يكشف ويسمع بالسماعة، لأن لو فعلا في حساسية وعطينا دواء كحة عادي الطفل مرات يتعب. ولو العكس صحيح، لو كانت مشكلة بسيطة وما ناخدوش مضاد حيوي على الكحة، الكحة ملهاش علاقة بالمضاد الحيوي، الكحة ملهاش علاقة